السلام عليكم، كي دايرين؟ كي بقيتو؟ مزيان؟ عواشركم مبروكه. الله يدخل علينا وعليكم هاد سيدنا رمضان بالصحة والسلامة وطول العمر وزايد الرزق. اليوم جيناكم الشهيوات ديال رمضان ان شاء الله. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة ويكملوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة. جيناكم واحد المسبوسات صغار كيجيو زوينين ديال السميده، كيجيو ما فيهمش المقادير بزاف، وتبعوا معنا المقادير الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا المقادير والطريقة. هنايا جيناكم كاس ديال سنيده بحالو بحال كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، جوج كيسان ديال السميده، جوج بيضات، واحد الخميره حمراء، وواحد la vanille، وواحد القبيصه ديال الملحة، وهنايا شوية ديال effilé باش غادي نزوقوهم، وشوية ديال الكوك، و les tartes ديالنا اللي درنا لهم هكا دهناهم بالزبده ودرنا لهم السميده ماشي الطحين، درنا لهم السميده باش ما يلصقوليناش. على بركة الله تبعوا معنا الفيديو باش تشوفوا الطريقة والمقادير، وما تنساوناش في ال like، وما تنساوناش في ودقوا الجرس، وتبارك الله عليكم. بسم الله على بركة الله غادي نبداو دابا الطريقة ديالنا. على بركة الله هنايا غادي نديرو البيض ديالنا في هذا الخلاط، تقدروا تستعملوا حتى Moulinex، ونزيدوا لها سنيده، ونديروا la vanille ديالنا، وديك القبيصه ديال الملحة، ضروري الملحة. ودابا غادي نضربوا هادشي مزيان ونعاودو نتلاقاو. كنخلطوه مزيان بهاد ال mixeur حتى كيضاعف الحجم ديالو. ودابا غادي نزيدو داك الكاس ديالنا ديال الزيت، ونعاودو نخلطوه مزيان ونعاودو نطاقو. ملي زدنا الزيت ديالنا غادي نزيدو الكاس ديال الحليب ديالنا ولا الكاس ديال دانون اللي بغيتو. دابا غادي نضيفو السميده ديالنا، ونزيدو فوق منها الخميره، نديرو بحال نديرو كاس، ونديرو الخميره ديالنا، ونخلطوها مزيان عاد باش نكملو داك الكاس اللي باقي ديال السميده. هنا راه خدا ليا جوج كيسان باش عبرت السميده. كاينه سميده اللي كتشرب، كاينه سميده اللي ما كتشربش. دابا غادي نزيد غير واحد ثمن جوج ديال المعالق كبار، صافي غادي تجيني هي هاديك. ملي خلطناها جات على هاد الشكل، زدنا لها دوك جوج معالق كتجي هكا. ودابا غادي نعمرو les tartes ديالنا، نديرو لهم هكا جوج معالق حتى لجوج معالق ونص على حسب باش ما يفيضوش. انا دابا عارفه العبار ديالهم، كندير فيهم جوج معالق وشوية ماشي حتى نص باش ما يفيضوليش. ونزوقوهم effilé، كاوكاو مهرمش، اي حاجة بغيتوها ديروها فوق منهم، كيجيو زوينين، كيجيو لذاذ وبالصحه والراحة. وان شاء الله كاين الجديد ان شاء الله، ان شاء الله الله يجيب غير الصحة والسلامة. وتنتوما ما تبخلوش علينا بال like ديالكم وب les commentaires ديالكم، ومرحبا بكم. حتى اللي عاد غادي يشوف القناة ديالنا مرحبا به. اللي كيشوف القناة في اول مرة كنرحبوا به بكل فرح. مرحبا بكم كاملين اللي كيشوف القناة ديالنا واللي عاد كيسول عليها، مرحبا بكم. انا ما كنعمرهمش بزاف، كندير جوج معالق عامرين هكا شوية، كنزيد واحد شوية باش ما يفيضوا لياش. مرحبا بكم معنا. كان شي اقتراحات قولوهم لينا في les commentaires، يبغى شي حاجة نصاوبوها ليه مرحبا، على الراس والعين. الله يجيبنا في الصواب. دابا ملي ساليتهم هكايا كنهز هذا effilé هكا وكتزوقوهم هكا في الوسط. بغيتي ديري لهم هكا effilé، بغيتي ديري لهم اللوز مهرمش، كاوكاو، الكوك، اي حاجة عندك ديريهم. ونعاودو نتلاقاو باش نوري لكم ال sirop باش نسقيوهم. الا كنسقيوهم هكا بهذا العصير ديال الليمون، كنديروا ليهم الكوك بحال هكا، حتى هما كيجيو زوينين بالكوك. وجوج كيسان ديال السميده مع كاس ديال دانون وكاس ديال الزيت وكاس ديال السنيده، خرجت ليا 24 حبه هكا صغيورين بصح ماشي كبار. الا عندك ال moule كبير غيخرج لك حتى هو، كتعطيه تبارك الله. كيجيو على هذا الشكل نتوما تشوفوا. كي غادي نديرهم دابا، غادي نقدمهم لكم تشوفوا كيجيو الاخر. ما تنساوناش في ال like ودقوا الجرس، ومرحبا بكم في قناة ابو سوسو. ملي سقيناهم بداك العصير ديال الليمون كيجيو على هذا الشكل، كيجي فيهم داك ال brillant، كيجيو بنان وراهم تسقاو مزيان. ودابا كنديروا لهم حتى هما هادو بحال الكوك، بغيتي ديري كاوكاو، بغيتي اللي بغيتي ديري. انا دابا بحال هاد جوج كيسان ديال السميده خرجت لي 24 حبه. وبغيتي تضوبلي المقادير الا عندك الضياف، ولا بغيتي ديريهم في المجمد، كتخليهم بالطاسات ديالهم وكتحطيهم في واحد البواطه، وكتخليهم بصح بهادو ديالهم بالطويصات ديالهم، وديرهم في المجمد حيت تبغي تجبديهم كتجبديهم بالطاسات ديالهم، كتخليهم غير شوية كيذوبوا وكتقدميهم بالصحة والراحة.